بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. ما شاء الله سبحانك. وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. الله الله هنيئا لكم ما شاء الله. الله يفتح عليك. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. نعم ما شاء الله. إن المجرمين
وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. سلام، سلمنا يا رب. الله. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. الله الله، أعاذنا الله. نستعيذك بالله. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. الله الله. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجويهم. الله سبحانك. الله الله الله. بل ورسلنا لديهم يكتبون. بل ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. الله الله. صلوا على حبيبي. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. الله سبحانك يا رب. الله الله. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. الله أكبر. الله. وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه يرجعون.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما تبارك سبحانه. وعنده علم الساعة وإليه يرجعون. صدق الله